التعامل مع الامل حاجه في قمه القرف. تبقي قاعده في امان الله وتلاقي ابنك او بنتك قاعد بيهرش في شعره، بيقطع فروه شعره، وتسمعي الجمله السحريه ماما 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 ماما، انا حاسه ان في حاجه بتمشي في شعري. تقومي تبصي تلاقي الكائنات الحيه اللي قدامك دي ماشيه وعماله تمص في دم ابنك او بنتك. النهارده من عرف هنتكلم عن علاج الامل، وهنتكلم عن منتجين بيعالجوا الامل كويس جدا، النايدا بخاخ والتاني اسمه الموف شامبو. خلينا نجيبهم من عرف ونعرف مع بعض استخداماتهم، الامان بتاعهم، نستخدمهم كل قد ايه، بيجيبوا النتيجه امتى. انا عمرو أبو بكر من عرف، يلا بينا نبدا. يلا بينا. الأمل من الحاجات اللي بتنتشر بشكل كبير جدا في فترة المدارس وبين الأطفال. ليه بقى بين الأطفال؟ خليني أقول إن الأمل أصلا مش بيطير، يعني هو مش ممكن يطير من ابنك أو ابن حد يجي على ابنك تاني، لا، هو الأمل بيتحرك بيمشي. وغالبا أغلب الحاجات اللي بتخلي الأمل ينتشر في المدارس هي استخدام الأدوات الشخصية لشخص آخر. زي إيه؟ أكتر حاجة بتنشر الأمل في المدارس هما حاجتين، المشط والكاب. الكاب يا جماعة والمشط أكتر الحاجات اللي بتنشر الأمل في المدارس، فناخد بالنا ونعلم ولادنا ان هم ما يستخدموش الحاجات دي، وان كان ده مش هيفرق لان هم برضو هيفضلوا يستخدموا حاجات بعض. طيب لو ابنك او بنتك عنده امل، هل ده يعني جريمه؟ هل ده حاجه تخافي منها؟ لا، موضوع بسيط وسهل وعلاجه في 10 دقائق وبيخلص. زي ما احنا قلنا هنتكلم عن النايدا وهنتكلم عن الموف. هنبدا بالنايدا بخاخ. النايدا بخاخ هو منتج الماني، واللي موجود في السوق دلوقتي حاجه اسمها نايدا اكسبريس. ليه اكسبريس؟ علشان بيدي النتيجه بتاعته سريعه، بيدي النتيجه بتاعته في قد ايه؟ في 10 دقائق. خلينا نعرف النايدا ده فيه ايه. في ماده اسمها دايميثيكون. الدايميثيكون دي بتبدا تخش جوه الجهاز التنفسي بتاع الامل وبتاع البويضات اللي موجوده، وتبدا تخنقهم، تعمل لهم سفوكيشن. الاختناق ده بيخليه يموت. بنجيب البخاخ بنبدا نستخدمه على فروه الشعر، بنبدا من الجزء اللي ورا الودان، الجزء اللي قدام من الفروه لحد الشعر من بره. مجرد ما الشعر يتبل بنلم الشعر ونسيبه 10 دقائق. بعد 10 دقائق بنيجي نغسله باي نوع شامبو في البيت، وقبل ما نغسله يفضل ان احنا نبدا نسرح الشعر بالكومب اللي جاي معاه، بمشط الامل اللي جاي معاه، علشان ننظف الشعر من اي امل او اي بويضات كانت موجوده قبل كده. بعد ما بننظف ده بنغسل الشعر، خلاص احنا خلصنا الموضوع كده. هل في بروكوشنز؟ هل في حاجه ممكن اخد بالي منها؟ اقول لك ناخد بالنا ان هو يفضل ان احنا نستخدم البخاخ مره ثانيه بعد 7 ايام، ومره كمان بعد 14 يوم، علشان نضمن ان احنا عالجنا الموضوع تماما. ده كان بالنسبه للنايدا. قبل ما نخلص النايدا خليني اقول لكم على حاجه. النايدا احنا قلنا هنسيبه 10 دقائق وهيدي المفعول بتاعه، لكن انا انصحكم ان احنا نسيبه نص ساعه. مش هنخسر حاجه لو انت مستعجله سيبيه 10 دقائق، هو بيدي النتيجه في 10 دقائق، لكن انا بحب ان انا اسيبه فتره اطول علشان اضمن ان هو ادى النتيجه بتاعته بشكل فعال جدا. خلينا نسيبه نص ساعه، احنا مش خسرانين حاجه، وهو امن جدا وما فيهوش اي مشاكل ولا اي ضرر على الطفل تماما. هنيجي نتكلم دلوقتي على النوع الثاني اللي معانا، اللي هو ايه؟ اللي هو شامبو موف. هو تبع شركه ايجو. الشركه دي شركه استراليه، واللي هي مشهوره جدا بمنتجات الكيو في اللي موجوده في الماركت. بتعتمد هي في المنتجات بتاعها على الزيوت الطبيعيه. يعني هو الشامبو ده فيه ايه؟ خلاصه زيوت زي الايكاليبتس وزيوت ثانيه زي زيت اليانسون. انت لما بتيجي تغسل الشعر بتحطها على الشعر ناشف، نبدا نحط من ورا الودان، نحط كميات كويسه، بعد كده الرقبه، وبعد كده الجزء اللي قدام، وبعد كده نبدا ناخد الشعر من اوله لاخره لحد لما الشعر كله يتبل. في كاب بيجي مع الشامبو، بنحط الكاب عليه عشان نغطي، نسيبه 15 دقيقه. بعد 15 دقيقه نبدا نسرح الشعر، وبعد كده نبدا نغسله. خلاص احنا كده خلصنا. يفضل طبعا ان احنا برضو زي ما قلنا مع النايدا ان احنا نستخدمه يوم 7 ويوم 14 عشان نضمن ان احنا خلاص ما عندناش الموضوع ده، او الموضوع ده مش هيرجع لنا تاني. برضو هقول ان احنا علشان ناخد نتيجه كويسه جدا دي تقعد 15 دقيقه، خليها برضو نص ساعه علشان تضمن ان هو قتل كل حاجه موجوده. الزيوت الطبيعيه دي بتعتمد في فعالياتها ان هي ايه؟ ان هي تخنق الحاجات اللي موجوده، وفي نفس الوقت تطرد بره، لان ليها ريحه نفاذه. بس الريحه النفاذه دي على الامل مش على الاطفال. حتى ممكن نستخدم الشامبو ده كوقايه من الامل. احنا دلوقتي بعد ما عالجنا الامل خلاص الموضوع اختفى، لازم ناخد بالنا من حاجتين. اول حاجه الحاجات اللي عندهم في البيت، اللي هو المخده بتاعتهم، المشط بتاعهم، الكاب بتاعهم، كل الحاجات دي. طبعا المشط والحاجات اللي بيستخدموها احط عليها السبراي او احط عليها الشامبو واسيبها في الكيس شويه، وبعدين اغسلها. المخدات والحاجات دي كلها المها واغليها او احطها في الغساله على درجه حراره عاليه علشان اضمن ان كل حاجه ماتت، علشان الحاجات دي ما ترجع لهمش مره ثانيه. لو عندهم اخ او اخت في البيت في نفس العمر فيفضل ان انا برضو استخدم
لهم نفس العلاج حتى لو ما عندهمش كنوع من الوقايه، علشان انا ما اضمنش اذا كان في بيوض موجوده او لا. البيوض دي بعد كده تفقس وتبدا تعدي الولاد مره ثانيه. الحاجه الاخيره اللي عايز اقول ما دام الحاجات عندك في البيت وما دام فتره المدارس، يفضل ان انت مره في الشهر ابدا اعمل جلسه وقايه. بمعنى مره في الشهر انا عندي الشامبو في البيت او عندي البخاخ، مره في الشهر ابدا احط البخاخ واسيبه 10 دقائق وبعد كده اغسله. مش هياخد معايا وقت، لكن هتبقي ضامنه ان ولادك في امان ان شاء الله وباذن الله تعالى. احنا كده غطينا موضوع الامن وغطينا منتجين مهمين جدا اللي هو النايدا اكسبريس الالماني، وغطينا الموف من شركه ايجو اللي هو الاسترالي. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. خلي بالكم من ولادكم وربنا معاكم وربنا معانا كلنا. شكرا جزيلا، اشوفكم على خير في حلقه جايه من عرف. سلام.